تنقولوا عطر معقد وعطر سهل. على سبيل المثال Y Yves Saint Laurent، هذا كيتعتبر من العطور السهله، يعني بارفان مقبول وزوين، والاغلبيه ديال الناس، ان لم اقل جميعهم، يعني عطر محبوب عند الجميع. بينما العطور المعقدة كتلقاها عامرة بزاف مكونات، كتلقى فيها مكونات اللي صعيب يتقبلها اي واحد. على سبيل المثال في la collection Prestige ديال دار نيشاني كاين مانا، كاين شام، هادو عطور معقدة صعيب يستوعبها اي واحد. غالبا ما كتلقى الناس ديالها، كتلقى الانف ديالو ضارب الطريق، يعني شبعان عطر، كتلقى الانف ديالو لدرجة ان نقدر نقول لك يقدر تلقاه مل من العطور السهله، مل منها صافي، ولا كيبغي شي حاجة اللي هي طلع لذاك ال niveau ديال des parfums d'exception، parfum d'empire، شي حاجة اللي هي شديدة بزاف. هذا يعني تفسير مبسط او للفرق بين العطور السهلة والعطور المعقده.